دخلك حدا قال لي صوته حلو؟ لا. كثير حلو. لا مصطفى، عم تحكي جد؟ والله. شو بيغني؟ خليجي، عراقي، مصري، حتى صباح فخري شوي يغني. يعني على قدي. وناظم غزالي. ناظم غزالي كمان؟ اي قليل. طالب. طيب. القرغولي. فينا نسمع يوم العيد، نسمع شيء منك هيك هلا قبل ما نبلش بالمرحلة الثانية؟ okay. شو رح تسمعنا؟ نسمع اغنية طالب القرغلي، ملحن العراقي الله يرحمه. ايه. نبلش؟ يلا بلش. okay. أنا وأنت يسولفون الناس بينا يسولفون. حلو. أنا وأنت ريت أهل الحب مثلنا يعشقون. أنا وأنت يسولفون الناس بينا يسولفون. أنا وأنت ريت أهل الحب مثلنا يعشقون. ويا هوانا وردة الحب للحمام، ويا هوانا يخضر الحب والسلام. الله. سلام. كان يغني لك؟ كثير. وبعده؟ ايه. ايه منيح منيح. إيه. منيح.